Alors, on va passer maintenant à l'étude de la monotonie de deux fonctions. Alors, la monotonie, il y a بزاف ديال الاستعمالات. إما كيمكن لكم تخدموها par la définition ou là par le taux de variation. La définition كاينه القاعده كتقول تاخذ واحد دو فاريابل x1 et x2. D'accord. كتعتبر واحد فيهم par exemple inférieur à l'autre, x1 inférieur à x2. ديك الساعات tu montres واش f de x1 inférieur à f de x2 ou bien f de x1 supérieur à f de x2. إلا خرجت لكم f de x1 inférieur à f de x2 كتقولوا بأن f croissante. إلا كانت f de x1 supérieur à f de x2 كنقولوا بأن f décroissante. إذا باش نفهموا أكثر هاد لا ديفينيسيون غادي نعطيو واحد التمرين، واحد ليكزامبل. مثلا ناخذ f ل x تساوي 4x بلس 5. الوغ غادي نشوفوا هاد f هادي واش تزايديه ولا تناقصيه، يعني واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. الوغ حنا بديتنا راسنا كنمشيو نعتبروا دو فاريابل. باغ اكزومبل تنختارهم كيف ما كانوا x1 et x2. اذا كتقول سوا x1 et x2 deux variables من R bien sûr telles que x1 نعتبروها مثلا inférieur à x2. الاختيار ديالنا كنعتبروا x1 inférieur à x2. دابا غادي نمشيو نكومباريو، غادي نشوفوا واش f de x1 صغر من f de x2 ou bien العكس f de x1 كبر من f de x2. bien sûr ملي تكون عندي inférieur ou égal كتقول هنا ملي كنزولوا هاد ليغاليتي تنقولوا كرواسونت ستريكت. الا كانت عندي او ايغال كنقولوا كرواسونت. صافي دونك هاد لا نوسيون خصنا نردوا لها البال حتى هي. الوغ بالنسبه حنا باش نكومباريو عاده جوج ديال لي زيليمون من ار كيفاش تنديروا عاده تنخدموا لا ديفيرونس ديالهم. اذا غادي نمشي نشوف دائما ملي تبغيو تكومباريو الصوره، مثلا بغيتي تكومباري الصوره ديال x1 بار f مع الصوره ديال x2 بار f ديروا لا ديفيرونس دائما. دونك هي لي تريفيال اللي عاده كاين بزاف بيان سور ديال الطرق، ولكن لا ديفيرونس هي اللي تنخدموا بها الاكثريه. الوغ f de x1 moins f de x2 تمشيو نحسبوها. الوغ f de x1 شنو هي؟ غادي نعوض x par x1 في لا فونكسيون f. غادي تجيني 4 x1 بلس 5 موان عاوتاني غادي نعوض x2 في الداله f في التعبير ديال الداله f. بيان سور هنا عندي التعبير اللي هو كومبوزي، ما نجيش ندير ناقص ونكتب. دونك هنا نردو بالنا اون دوا اوفرير واحد لا بارونتيز. دونك غادي تجيك 4 x2 بلس 5. صافي ردوا بالكم في هاد لا بارونتيز حيت لا بلوبار كيكتب 4 x1 بلس 5 غادي يجي يكتب عادي ناقص 4 x2 ما تيردش بالو لهاد لو موان، لان لو موان ديالنا ملي غادي يدخل على لا بارونتيز غادي يشونجي لي لو سيني. الوغ ايغال غادي نجمعوا لي فاريابل بوحدهم 4x1 moins 4x2 خلاص 5 moins 5 كتمشي. شنو كيبقى لي 4x1 moins 4x2. هاد 4x1 moins 4x2 شنو خصني ندير هنايا؟ كنلاحظوا ان 4 كتعاود، اذا غادي نعمل ب 4 غادي تجيني 4 عامل x1 moins x2. دابا انا خصني نشوف لو سين ديال هاد x1 moins x2 شنو هو. ديجا عندي x1 صغر من x2 ها entre parenthèses. نرجعوا لهاد لا دوني هادي x1 ديجا عندي صغر من x2. اذا شنو ممكن نقول؟ اذا x1 ناقص x2 inférieur à 0. دونك هادشي اللي ممكن نقول x1 ناقص x2 inférieur à 0. اذا c'est-à-dire هاد لو سين ديال هاد لا ديفيرونس نيجاتيف.
الوغ عندي نيجاتيف فوا شي حاجه اللي هي بوزيتيف تعطيني نيجاتيف، يعني ان هاد 4 عامل اكس 1 ناقص اكس 2 كلها الي نيجاتيف. صافا بيان. اذا كوم سا تنكونوا حددنا لو سين ديال هاد اف دو اكس 1 و اف دو اكس 2. شنو لقيناه اون فان دو كونت؟ لقيناه نيجاتيف. سيتادير كوا يعني تنجيو نكتبو بما ان اف دو اكس 1 و اف دو اكس 2 نيجاتيف، اذا القاعده كتقول شنو ستعطيني؟ ان اف دو اكس 1 inférieur à f de x2. يلا تنجيب يعني il suffit de transmettre هاد f de x2 للطرف الاخر. تنحصل على f de x1 inférieur à f de x2. alors شنو قلنا ملي تنحصلوا على inférieur اذا f croissante tout simplement. alors vous voyez la tâche il est bien facile. alors on peut se donner un autre exemple. par exemple نعطيو g de x كتساوي la racine de x plus 5. هذه بغينا نشوفوها واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. الوغ دائما ما تنساوش غنمشيو نعتبروا سوا واحد دو زيليمون x1 et x2 de r, d'accord, tel que x1 supérieur à x2. et puisque هادي نعوضوا بهم هنا في جي لي x من الاحسن يعني ضروري خصو يكونوا بوزيتيف لان سو لا راسين خصو يكونوا supérieur à 0. فهمنا؟ اذا هاد x1 و x2 خصني ضروري يكونوا بوزيتيف. دونك x1 و x2 يكونوا appartiennent r plus au carré. صافي. الوغ نمشيو نعوضوا بحال العاده. غادي نديرو g de x1 moins g de x2 ونمشيو نحسبوا لا ديفيرونس. g de x1 هي لا راسين ديال x1 plus 5 moins g de x2 هي لا راسين ديال x2 plus 5. صافي. دابا حنا خصنا نشوفوا لو سين ديال هاد لا ديفيرونس هادي. دابا هنا على حساب اللي كنشوفوا ما باين والو. on peut pas décider de ce stade là. اذا خصنا par exemple نفكروا نضربوا في المرافق في لو كونجوغي. داكوغ. ضربنا في الكونجوغي تقدر تبان شي حاجه. اذا لا راسين دو x1 دائما ملي تكون عندنا لا راسين كاري عاده كنفكروا في لو كونجوغي حيت لو كونجوغي هو اللي تيخلصنا من لي راسين كاري وتيبين لنا شنو خصنا نديرو. الوغ لا راسين دو x1 كونجوغي ديال هادي هي لا راسين دو x1 plus 5 plus la racine de x2 plus 5, d'accord, sur la racine de x1 plus 5 plus la racine de x2 plus 5. alors هذه تعطيني la racine de x1 plus 5 le tout au carré moins la racine de x2 plus 5 le tout au carré sur la racine de x1 plus 5 plus la racine de x2 plus 5. صافي. اذا هذه تعطيني x1 plus 5 moins ما ننساش لي بارونتيز ديالي دائما من تكون عندي عفاكم تذكروا هذه مزيان. من تكون عندي اون فورمول من مور الموان يعني واحد ليكسبرسيون اللي هي كبيره واخا ما تتكونش عندي لا بارونتيز ولكن حنا خصني اوبليجي على راسين ديال لا بارونتيز حيت هذه اهم حاجه ولا بلوبار ديال الدراري كيغلطوا فيها. اذا ما تنساوش دائما لي بارونتيز moins x2 plus 5 sur la racine de x1 plus 5 moins la racine de x2 plus 5. دونك في هذا لو ستاد هذا تيبان بانه قربنا نحدوا لو سين ديالنا. دونك غادي نجي نجمعوا لي فاريابل هنا بوحدهم تخلصنا من لي راسين. اذا ساهل علينا باش نجمعوا نديروا عمليه الجمع. دونك x1 moins x2 plus 5 moins 5 sur هاد لو دينوميناتور اللي هو فيه x1 plus 5 moins la racine de x2 plus 5. صافي. دونك 5 مشاتنا مع 5
شنو بقى لي في البسط x1 moins x2 تري بيان. هادشي هذا هو سي سكون شيرش، حيت عاده ملي تكونوا كديروا لا كومباريزون ضروري خصكم في التالي، حيت هذا هو الهدف ديالنا، خصنا نظهروا داك لا ديفيرونس x1 moins x2 حيت باش كنستعملوها. لان سمحوا لي ديجا هنا اعتبرت x1 سوبر، هو vous pouvez considérer، ولكن من الاحسن حنا دائما تنختاروا x1 supérieur à x2. alors دائما تنحاولوا نظهروا داك الفاريابل، هاد لو سيني ديالنا لا ديفيرونس x1 moins x2. دونك x1 moins x2 كي دايره inférieur à 0. الدينوميناتور ديالنا كيفاش داير؟ الدينوميناتور ديالنا الي بوزيتيف. علاش؟ حيت هادشي كامل اللي لتحت الي بوزيتيف، دونك لا راسين بلس لا راسين، دونك ça donne شي حاجه اللي هي بوزيتيف. اي بوي لو نيجاتيف سور لو بوزيتيف تيعطيني لو نيجاتيف. جي غاردي لو سين نيجاتيف، اذا شنو تنقولوا اف بلوتو جي كي دايره اي ديكرواسونت. تري بيان. اذا هاد التعريف هذا الي تري سامبا في دي زيكزامبل بحال هاد الشكل هادو اللي تيكونوا تيعطيونا في التالي هاد لو سيني هذا و بيان هاد لا ديفيرونس. بارفوا ما تنلقاوش، المشكل هو انه ما تنلقاوش يعني هاد لو سيني في التالي، يعني تنبسطوا لا فورمول ديالنا ليكسبرسيون ديالنا حتى لاخر لحظه، ولكن ما كنلقاوش، ما كنتوصلوش لهاد لو سيني x1 moins x2. اذا في هاد الحاله التعريف تيبقى انسوفيزون. تندوزو نطبقوا الخاصيه ديال لو طو دو فارياسيون اللي غادي نشوفوا من بعد. غادي يبين لنا انه تيمكننا نحددوا يعني لا مونوتوني ديال لا فونكسيون ا بارتير من هاد لو طو دو فارياسيون، يعني بحال قلتي ان اوتر موين باش نحددوا لا مونوتوني. دونك خليكم في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا تعرفوا على هاد لو طو دو فارياسيون شنو هو، ونخدموا عليه التمارين بيان سور دي زيكزامبل من خلاله. يلا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الحصه هذه مزيان، والى اللقاء.